ننحني ليهم. ئەم پیاوە بەڕێزە پێی خۆشە هاوخەمیەک بۆ ئێمە دەربڕێ، ئێژێ ئێمە برای یەکین، سوننە و شیعە فەرق نییە، لەگەڵەوە مصیبەتی ئێوە و ناخۆشی ئێوە ناخۆشی ئێمەیشە. ئەی. احنا اخوان كرد وشيعه وسنة وما عندنا اي فرق، والمصيبة مصيبتكم، ونعزي الشعب الكردي جميعا باستشهاد هاي الكوكبه من شهدائنا الابرار، ونعزي الامة الاسلامية، واحنا اخوان سنة وشيعه وماكو فرق بيناتنا، وهاي مصيبة مصيبتكم، ونعزي الشهداء، نقبلهم جو التراب، ننحني اليهم، ننحني اليهم، لان هم ذولا فخرنا، وهم المعارضة ذولا، ننحني اليهم وننحني، واحنا اخوان سنة وشيعه وماكو فرق بيناتنا، اي فرق ماكو، لا كردي ولا سني ولا هاي، اخوان احنا عراق واحد احنا، وانتم هاي مصيبتكم مصيبتنا، الله شاهد علينا، الله شاهد علينا، مصيبتكم نخبي جو التراب، ننحني ليهم. هم ذولا، اي هم ذولا اللي حاربوا النظام الطاغي، هم ذولا الشرفاء، هم ذولا الاصلاء، هم رفع راسنا بيهم، راسنا رفع بيهم، وننحني ليهم 1000 مرة، 1000 مرة، وهم جوا التراب، هم جوا التراب، نقول جوا التراب، بارك الله بيكم والفاتحة.